إخواني احرصوا على الأذكار، لا تقل هذه كلمات وأنها لا تقدم أو لا تؤخر. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: من قال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، من قالها ثلاثا حين يصبح لا يضره شيء بإذن الله حتى يمسي، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام، وكذلك إذا قالها مساء حتى يصبح. لا يضر مع اسمه شيء سبحانه وتعالى. فإذا تلوت هذه الأذكار كنت في حفظ الله عز وجل، وهي الحصن الحصين كما بين النبي صلى الله عليه وسلم. حصن المسلم هو هذا الذكر الذي يشرح الله عز وجل به الصدر. وعلى قدر المحبة يكون ذكر المحبوب، أليس كذلك؟ يقول أحد العشاق: ولا جلست مع قوم أحدثهم إلا وأنتم حديثي بين جلاس، ولا شربت زلال الماء من عطش إلا وأنظر خيالا منك في الكاس. يعني وين ما ينظر وأينما يتجه فإنه يرى محبوبه ويذكره. فالمؤمن الذي استولت وتربعت على عرش قلبه محبة الله عز وجل هو الأكثر ذكرا لله تبارك وتعالى. ولذلك تقول أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عن النبي عليه الصلاة والسلام لما وصفت ذكره لله عز وجل قالت: كان صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. هذا الوصف. تخيل أن النبي عليه الصلاة والسلام يعيش يوما كاملا منذ أن يصبح وحتى يمسي وحتى يضع رأسه الشريف على الوسادة فإنه في ذكر الله تبارك وتعالى. يستيقظ يذكر الله تبارك وتعالى، يريد أن يدخل الخلاء يذكر الله تبارك وتعالى، يريد أن يأكل يذكر الله تبارك وتعالى، يدخل المسجد ويخرج من المسجد يذكر الله عز وجل، في ذكر دائم، لأن ذكر المحبوب الأعظم قد شغل قلبه الشريف عليه الصلاة والسلام. وكلما كان الإنسان أشد حبا لله عز وجل كان أكثر ذكرا لله تبارك وتعالى. وهذا شيء مشاهد، فإن المحب يكثر ذكر محبوبه، والله عز وجل أولى من يحب، والذين آمنوا أشد حبا لله. هذا الأمر الثاني إخواني، وهو الذكر، كثرة الذكر، فإن كثرة الذكر تصون القلب وتتعاهد قلبك بهذا الذكر. الأمر الثالث إخواني، وهو ربما يكون نتيجة وليس وسيلة، إذا أكثر الإنسان من ذكر الله عز وجل فإنه يحب الله تبارك وتعالى، وكذلك يتفكر في آلاء الله عز وجل ونعمه عليه وما أنعم الله تبارك وتعالى عليه من نعمة الإيجاد والإعداد والإمداد، كيف أن الله تبارك وتعالى أوجده، وكيف أن الله عز وجل هداه ومهد له طريق الهداية، وكيف أن الله تبارك وتعالى أمده بآلات التعلم التي عرف بها ربه عز وجل، وكيف أن الله عز وجل هداه غير أن غيره قد ضل والعياذ بالله، وكيف أن الله عز وجل ثبته وغيره قد زل والعياذ بالله. فالذي يتفكر في نعم الله عز وجل عليه على قلبه من نعم الهداية والتثبيت، وكذلك على جوارحه وعلى جسده من هذه النعم التي لا تعد ولا تحصى، فإن هذا من أسباب تمكن أو زيادة محبة الله عز وجل في قلب العبد. فتعاهد قلبك بدائما تذكر نعم الله عز وجل. وإذا سولت لك نفسك أو سول لك الشيطان أو زين لك فعل معصية فاعلم كما قيل أنك لن تعصي الله عز وجل إلا بنعمة الله.
لن تعصي الله إلا بنعمة الله. إن كان نظر محرم فبنعمة العين، وإن كان سماع محرم فبنعمة الأذن، وإن كان بلمس وبطش محرم فإنه بنعمة اليد، وإن كان مشيا إلى حرام والعياذ بالله فهو بنعمة الرجل، وإن كان قولا محرما والعياذ بالله فهو بنعمة اللسان والشفتين. لن تعصي الله إلا بنعمة الله. فكيف يحسن بعاقل أن يقابل نعمة الله عز وجل بكفرها وهو مأمور بشكرها؟ فتذكر نعم الله تبارك وتعالى عليك، يرجع قلبك إلى ربه سبحانه وتعالى. وهذا من وسائل تعاهد القلب. ذلك الله عز وجل يذكر دائما ويعيد في كتابه: فاذكروا آلاء الله. فاذكروا آلاء الله أي نعم الله تبارك وتعالى. كذلك يا إخواني من وسائل تعاهد القلب كما قلت أنك تعود نفسك أن تحب الله عز وجل بما ذكرنا من هذه الوسائل، لأن القلب الخالي إذا لم يشغل بمحبة فإنه يحب شيئا آخر. إن لم يشغل بمحبة شيء فإنه يشغل بمحبة شيء آخر، لأن القلب ما زال يتلقى إيش؟ ما يشتهيه بفطرته، ليس كذلك؟ لكن إذا ملئ هذا القلب، هذا الوعاء، بالمحبة التي هي أنفع ما تكون له، وهي محبة الله عز وجل ومحبة نبيه صلى الله عليه وسلم، وأن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، فإن هذه المحبة إذا تمكنت من القلب وأتت محاب أخرى تريد أن تدخل هذا المكان، تجد محبة الله عز وجل قد ملأت هذا القلب. أتاني هواها قبل أن أعرف الهوى فصادف قلبا خاليا فتمكن. لما كان هذا القلب خالي والعياذ بالله من محبة الله، يأتي أي هوى فيصادف قلبا خاليا فيتمكن. لكن إن كان هذا القلب فيه محبة الله عز وجل ثم محبة نبيه صلى الله عليه وسلم وشرعه واتباعه، فإن هذه المحبة تملأ القلب وتمنعه من أن تسيطر عليه محاب أخرى قد تكون ضارة في دنياه وفي معاده. كذلك يا إخواني من وسائل صيانة وتعاهد هذا القلب، وهي ربما ما نغفل عنه كثيرا، هو الدعاء، الاستعانة بالله عز وجل، والدعاء. الدعاء الذي أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم أنه إيش؟ قال أنه الدعاء هو إيش؟ هو العبادة. لم يقل عبادة، قال هو العبادة. الدعاء هو العبادة. وقال الله عز وجل: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ثم قال إيش؟ إن الذين يستكبرون عن دعائي، قال إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ادعوني، إن الذين يستكبرون عن عبادتي، سمى الدعاء وأخبر عن الدعاء أنه إيش؟ أنه عبادة. فمن استكبر عن دعاء الله عز وجل كأنه استكبر عن عبادته سبحانه وتعالى، عياذ بالله. فالدعاء هو العبادة كما أخبر النبي عليه الصلاة والسلام، وكما قال إبراهيم عليه السلام لقومه: قال وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. قال الله عز وجل: فلما اعتزلهم وما يعبدون، فسمى دعاءهم عبادة. فالدعاء إخواني، الدعاء، تعاهد قلبك بالدعاء. ومن أعظم الدعاء ما جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال أو كان يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب
ثبت قلبي على دينك. هل أنت أكثر استغناء عن هذا الدعاء من النبي صلى الله عليه وسلم صاحب القلب الشريف الطاهر الزكي النقي، ومع ذلك كان يكثر أن يقول يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فنحن أحوج إلى أن نقول هذا الدعاء، بل كلنا في حاجة أن ندعو الله تبارك وتعالى في كل شيء. فكيف بهذا الأمر العظيم وهو تثبيت القلب على دين الله عز وجل. ولا يغتر إخوان، لا يغتر إنسان بالتزامه، ولا يغتر بصلاحه واستقامته، والله إن لم يثبته الله ما يثبت. من لم يثبته الله لا يثبت. وهناك أمثلة في التاريخ، وربما من الناس الذين أسلموا بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ارتدوا والعياذ بالله. فمن يضمن للإنسان ثبات قلبه؟ من يضمن ثبات قلبه إن لم يثبته الله تبارك وتعالى؟ فتعاهد قلبك بدعاء الله عز وجل، وأنت في كل صلاة تقول اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم. وهذا الصراط كما أنه يسلك بأعمال صالحة ظاهرة، كذلك وقبل ذلك وفوق ذلك يسلك بقلب ذي عمل صالح. فتعاهد قلبك بالدعاء، وعود نفسك ألا تترك هذا الدعاء، لأن النبي عليه الصلاة والسلام الذي أمرنا الله عز وجل أن نتخذه أسوة وجعله أسوة حسنة كما ذكر في سورة الأحزاب: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. هذا الرسول الأسوة عليه الصلاة والسلام كان يكثر أن يقول يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يثبت قلوبنا على دينه، وأن يصلح أعمالنا الباطنة والظاهرة، وأن يؤتي نفوسنا تقواها، وأن يزكيها فهو خير من زكاها، وأن يوفقنا إلى صالح القول والعمل، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يعلمنا ما ينفعنا، وأن يجيرنا من النفاق والشرك، وأن يثبت قلوبنا على طاعته ويصرفها على ما يحبه ويرضاه، وأن يغفر لنا ولوالدينا، وأن يرحمهم كما ربونا صغارا، وأن يصلح لنا أهلينا وذرياتنا وأرحامنا، وأن يصلح أئمتنا وولاة أمورنا وولاة أمور المسلمين، وأن يجمع كلمتهم على الحق والدين. نسأل الله تبارك وتعالى الإخلاص في هذه الكلمات من قائلها وسامعها. نسأل الله عز وجل أن يجمعنا في جنته جنة الخلد، وأن يجيرنا من عذاب النار، إنه ولي ذلك والقادر عليه، وهو تعالى أعلم. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد، والحمد لله رب العالمين.